مساء الخير عليكم. مرحبا بكم معايا خواتاتي يا خاوتي. قعدت شويه طويله باه نولي ليكم، سمحوا لي. اي جو ريميرسي لو بو دو جون اللي عطاو لي الثقه وكونفيونس وشاركوا معايا. يرحم والديكم، ça me fait vraiment grand plaisir et je vous remercie كل واحد باسمه. وسمحوا لي الا ما قدرتش نسمي الكل. عندي واحده حبيبه مغربيه من هولندا تتسمى ليلى بوب كاري هولندا. انا نحبك وسي حبيبتي ونموت عليك، امنتي بيا الله يخليك الله يرضى عليك. ما رجعتلكش اسمحي لي الف باردون الا كان قبلتيها مني. اليوم العشيه راني ليبر ووليت ليكم واحد بواحد كيما النساء، كيما نقولوا حنا عندنا العيالات والا الرجال. مرحبا بكم عندي. نقول لك حبيبتي انا نحبك ونموت عليك كي عطيتي لي ثقه وعطيتي لي كونفيونس وقلتي لي كملي. الله ان شاء الله يرضى عليك ويرحم والديك. كملي تبعيني et je suis sûre que tu seras pas déçu. هذا الكلام جو لادريس ليلى بوبكاري هولندا. Maintenant je m'adresse à Hasiba la rose. La rose. Moi je connais la rose rose. La rose elle est fragile, elle est belle à regarder, très agréable, elle sent bon. بصح لا c'est pas dommage, la rose ça ne te va pas حسيبة. non. لو كان حوستي الشوكة وإلا وحدة هندي وإلا هذه تجي عليك. دوماج هذاك الكلام اللي قلتيه ما بقيتيش تهضري من فمك. اجي باز ميمو خطر ماش انا شو بيان يلفي مانيش بحالك. كيفك نتيا هذوك الناس اللي هضروا كيما بحالك اللي عايروا الناس وما يعرفوهمش وما شافوهمش، هذوك هما اللي فزدوا الجزائر. يا وخدي عليهم. تقدري تهضري معايا اوترومون لو كان تفاهمنا خير. على بالي باللي لا فيغيتي البلاس هي الفي ترو مال. الله غالب انا جو سوي كوم سا، فهمتيني؟ اللي على لساني نخرجو بصح بظرافه وقدر نطيح قدر حتى واحد. عجبتني حاجه نقولها، عجبتني مليحه جو دون مون افي، وحاجه ما تعجبنيش اوسي نقولها جو دون مون افي. ما سبيتش جي انسولتي بيرسون، جي تو سامبلومون راكونتي اللي شفت بعيني. فهمتيني حسيبه؟ لا روز je l'ai pas vu beaucoup en Algérie. Les roses je n'ai pas vu. Au contraire, tu vois, je vais encore être polie. مانيش بحالك، مانيش متربيه، ما تعرفينيش بو ما تخيتي كوم سا. هذا هبال مديك صازفا بلي ما كيش مربيه وما عندكش ثقافه، ما عندكش قدر الروح باش تهضر كيما هكا. انا ما نقدر نرجع لك ونقدر نجرحك اكوا ساسيغ. انا اللي شفتو بعيني وقفت عليه حاولتو. وي لا بروف راكي هنا كوم بروف بور الجيري. فهمتيني؟ وكاينين خوتي اللي استعرفوا، كاينين اللي كانوا من جهتي قالوا لي وي سي فري مدام هذاك الشيء صاير. لو كان ما جاش الخماج والدنيا مدوده كيفاش ضربك من التوفيس 2018 مناش؟ من الريحه، من ريحه السمن؟ نو، من الورد. انا با ما كانش وين ينوض الورد، لا السمن لا كدا والو، ميم الخرشف ولا ما ينوضش.
واش هي الحاجه اللي نتيا خلاتك دون تو تي زيتا بور مونفويي ان كومونتير باغي؟ انا نقول واش اللي شفت وقفت وحضرت. يالوغ بلادي انا زيريه جو سوي فيير دو ليتر اختي، وقلتها ونعاودها جو سوي فيير دو ليتر بصح. انا نقول الحقيقه، وين مشيت وين خشيت بقيت مشوكيه، وين مشيت وين خشيت بقيت مشوكيه. كيفاش ما عندكمش لي بالي يا رسول الله؟ ما عندكمش لي بالي؟ كون جلسه كون جاو درعينكم سي فوزافي لي بغا كيما لا لونغ اللي قلتيها لي، لو كان الجزائر راهي بخير وعلى خير. من الناس كل على بالهم بلي الجزائر خارجه، الناس كاملين سنيتو حتى جات وصلتكم للموت للباب، عاد ترفد بالثلاثه للربعه. الله يرحم المساكن اللي راحوا في الرجلين، الله يرحمهم ويوسع عليهم، باش الناس شويه وقفت تنقي وتعدل. علاش ما داروش قبل ما تصرى هاد الفضيحه هذه؟ كل مير دار قدامه نيطواياج انتيريور اكستيريور، علاش ما يخرجوش سي با مو لي جون ديجيان لا فيريفي لي كوميرس لي ريستوران لي صالون دو تي انفا ديغيغ لا كوزين باغ اكزومبل، ديغيغ لا كوزين. واش هو الحاجه اللي ما عجبتكش اختي؟ واش هو الحاجه اللي ما عجبتكش بور تو ليسي دير دي فولغاريتي بلو غرو كو توا؟ كون جيتي مربيه كنتي مربيه ما توصليش لهذا الدرجه. لو كان بالك تحطي لي كومونتير اللي نقدر نقول لك علاش قلت هذا الشيء هذا، خاطر انا شفتو، انا جو تريش با، خاطر انا ما علمتنيش في الكذب والسرقه، فهمتيني؟ ليبوكريزي اللي ما كبرتش فيها. مو لي جون كي سون ايبوكريت والكذابه هذوك جو لي ريسبكت با. ليبوكريزي ولو مونسونج انا جو لو ديتيست. لي جون اللي دايرين كيما هكا انا هذوك جو لور دون با بوكو دو فالور بور موا. Il n'existe pas, d'accord? Voilà. Et tu me touches pas, ça ne m'a pas touché. خاطر مش انا هضرت الصح. Et la preuve, je t'ai contrarié خاطر مش اللي قلتو ضرك وكيضرك. Ça veut dire il y a quelque chose de vrai. Pas quelque chose, tout ce que j'ai raconté c'était vrai. نبداوها من بلادنا حتى ندخلوا لتونس. وي سي فري. سي كوا لو بروبليم اللي انتي ما عجبكش وليتي تبعتي لي ما عرف واش سي با بوسيبل. واش بغيتي تقولي لي بلي انا كتبت الجيري ما فيهاش الزبله؟ ميسي مليانه. انا هذا واش شفت غير الزبل سيتو، الزبل في الشك طريق وفي الشك. بالكش درك يبداو شويه ينقيو كيدخلتهم هذيك الفضيحه تاع لا مالادي اللي راحت ليهم. هذاك انا نسميه التوفيس. هذاك التوفيس مامي غير المدين كي في وقت ماما ستادير ما غرامير. ما انا غير غرامير كان يصرى باسكو بكري الدنيا مساك، لا طبيب لا طالب لا حتى شيء. دونك الناس تمرض وتموت بسخانه ابو يدي يحفر وغطي على العبد. مي تكون يوم 2018 اسكو tu te rends compte انت ولا tu fais partie de ces gens là qui se lavent pas؟ يا اخي ربي قال لك نظيف ومليح ويحب المليح والنظافه. يا بي فوالا مو جو في بارتي دو سي جون لا نظيفه ورهيفه وربي يشتي هذا الشيء هذا كل اختي. وقلت الصح وربي يبغي الصحيح. الوغ كاسكو tu vas me raconter encore des conneries encore plus gros que toi hein? Tu vas me dire quoi؟ allez vas-y قولي لي واش كاين. كاينين حوايج تبناو يا 50 طون ما تقاسوش. Comme par exemple les escaliers, comme par exemple des immeubles, comme... Qu'est-ce qui se passe là-bas, franchement? Il faut rafraîchir un peu le pays quand même, non? Alors, j'ai dit ce que je pense اليوم وغدوة. اللي يعجبك الحال عجبك واللي ما يعجبوش الحال ابا سي باغي. ما تصرشيليش ما عجبكش واش راني نقول، ما تصرشيليش. انا خاطر شفت وقفت شفت بعيني حشت بعيني، جيت مشوكيه، جيت مريضه، جيت مغبونه، جيت دي كوما مون بيي. على بالكم الجزائر جو كخوا كيلي 5 ou 6 fois plus grand que la France. السكنه باغ اكزومبل هذا ساكن وراه هذا ساكن وحده هذا ساكن واحد هذا. مي لو بيي لي اسي غران بور فير شي با ما دي بتي فيلا éloignées l'un de l'autre. Pourquoi les gens de nos jours encore ils vivent dans les gourbies, في الزناقل et tout ça? Pourquoi?
L'Algérie elle est assez énorme, assez large pour pouvoir loger tous ces Algériens مساكن. راني جزائرية اختي ما تنسايش، فهمتي؟ وعمامي ماتوا على بلادهم، وي ولاد عمامي تاني، فهمتيني؟ الوغ ما تقوليش هذيك الهضره اللي زايده، خاطر جي بوكو د ريبونس. كون ندخل في اللعبه نتاعك نولي نخسر لك وكنخسر لك نضرك، فهمتيني؟ والحق قسما بالله نضرك، بصح انا هنا عارفه واش راني نقول، فهمتي؟ الدبانه كيما نتيا توسي بالك شويه تخبشني، ما تعمل لي الفي با دو مال. زيدي غوتي زيدي بعتي بير انكور كو سا بو فير. جو ديري اليوم وغدوه اللي نشوفها كي كونتراري لي زالجيريان مساكن واللي محيرين البلاد باش لو دي او تفوا انايا وي مدام ولا مدموزيل ولا ما عرف عليك، فهمتيني؟ وكوني شويه ظريفه وعرفي واش تخرجي من فمك، فهمتيني؟ ما صمصيك بالفينيغر دو سيدر سا اوليف لو زودور اي تو سا. هيا فوتي من هنا الحماء. درك نقول لكم اخوتي مانيش متغشى على هذا البنت اللي بعثت لي داك الميساج ان بو ديزاغريابل avec des insultes, avec je sais pas si vous avez vu ou oui. Bon, je crois que j'ai répondu poliment, c'est pas la crainte, non, mais moi la méchanceté, la vulgarité, c'est pas mon truc. Par contre, je dis ce que je pense, que ça plaise ou pas, je dis les choses telles qu'elles sont. Heureusement pour moi, peut-être malheureusement pour les autres, c'est comme ça que j'ai été élevée. Voilà. Et je remercie d'abord mes parents. ما نكذب ما نسرق ني ايبوكريت ني ندير حق الناس، بصح اللي ما تعجبنيش نقولها، اللي ضرني نقولها، لي كوم سا جو مي ديباراس وما تبقاش حاكمه الحقد على كيك سوسوا. بلادي نشتيها ونشتي بلادي ونشتي شعبها، وجو في بارتي ما فامي كامل راه ملهيه وماليه ولا بسلمه نقول الحق. بون فوالا سي تو. لي زيميغري من كل بلاصه يدخلوا مساكن يروحوا ويشكيو ويبكيو، جو سي با لا كان من البلاد ولا ساكنه لي ما فوش، جو سي با مي ما تقولي ليش باللي غادك الحال باسكو جي دي الجزائر فيها الخماج. وي elle déborde, c'est malheureux. Il n'y a rien qui ressemble aux autres. Il n'y a rien qui ressemble à quelque chose de net, de propre, de correct. Non, il n'y a rien. Les plages, les restaurants, enfin rien quoi. Il n'y a rien de... Voilà. Alors, qu'est-ce que tu veux? Même les fleurs, ils ne poussent pas. Hein? Essaye de changer ton nom, je crois, toi, là. Hasiba, là. Essaye de trouver un autre nom que la rose. Hein? Voilà. شوفوا خاوتي وخواتاتي، نقول لكم بون سواري، فيت دو بو غاف، خليو لي فو كومونتير وعقبوا هاد لي فيديو الله يخليكم باش نسمع. دوني فوتر افي، ليش ما راهاش مليحه نسمعها. باغ كونطخ الله يرضي عليكم الله يخليكم شاكين شاكون ابعثوا لي لي ميساج ولا الكومونتير تاعكم ان فرونسي. كان جو دي ان فرونسي لو فري فرونسي، جو سي با مول هذاك كيما بعثت هذه حاسبه لسبيس دو كومونتير جو سي با كيفاش ما فهمت غير لي مو فولغير، مي اكتبوا لي لو فري فرونسي باش نفهم ونرجع لكم كوريكتومون. نقول لكم ليلتكم سعيده وان شاء الله نقول لكم à la prochaine et cette fois à très bien vite je reviendrai. Je vous embrasse. ولا كان غلط سامحوني خاطر انا جو كيفاش نقول لكم راني لايفي مي ديريكت ما نعاودش نصرش مي واش عليه لاكش ما غلطت معاكم سامحوني في با ترو تشيشيمون. الله يخليكم ومرحبا بكم الف خطره الا كفاتكم. بقاو على خير وسلامي ان بارتيكولي الهادي ليلى بوبكاري هولندا.
والخويا زينود وعنابة قاتو. بالسلامة عليكم. Il est toujours à vérifier mes commentaires وعجبوه. نقول لك ليلتك سعيدة وبقى على خير. بالسلامة عليكم. ومعاكم حنان السويسي. بالسلامة وبقى على خير.